دجاج بصوص البيستو. اول شي عندي انا هون صدور دجاج قطعتهم ودقيتهم. هلا حتبلهم ملح وبودرة ثوم. لكل قطعة دجاج حاخد معلقة كبيرة بيستو دهنها على كل القطع. باخد شريحتين بندورة بس يكونوا كتير رقاق، وجبنة موتزاريلا وبلفهم. بسكرهم بعود خشب. حطيت معلقة كبيرة زيت زيتون ومعلقة كبيرة زبدة. بتركها تقريبا على كل جهة 3 دقايق. تمام، هذا اللون اللي لازم يطلع. بهالمرحلة حضيف بندورة رازية. هلا حقيم الدجاج حطه بالصينية. هلا حضيف ربع كاسة حليب مع ربع كاسة مي مخلوطين سوا، واتركهم شوي يغلوا مع البندورة. حط لهم ملح اتركهم يغلوا مع بعض تقريبا 3 دقايق. هلا حضيفهم فوق الدجاج بالصينية. هرجع اضيف موتزاريلا على الوش. هيك الصينية بتكون جاهزة. حفوتها على الفرن ربع ساعة. حجهز هلا سباجيتي حقدمها قدام الدجاج. اول شي ححط زيت زيتون وقلي فيه توم مقطع ناعم. حضيف هلا شوي من التشيلي فليكس قلوا مع الثوم. هحط هلا معلقتين كبار زيت زيتون. حطيت شيري توميتوز. حط لها هلا السباجيتي انا سلقتها وصفيتها. نضيف ملح وفلفل. هيك بتكون جاهزة السباجيتي. انا بس ححمص صنوبر وححطه على الوش حتشوفوها قدامي.